خليك بصفحة ذول ما عندهم شيء، الفارغين الشبانيه، ذول ما يدرون الدنيا طشت رشه. فاقد انت قافل على الطائفية، ايش قد دفعوا لك بشرفك؟ والشعب اي مكيف رايح مداكم وقرة عينكم الجهلة فقط اللي واقفين هناك يأيدون بيه. ولكم منش وقتها، ولكم من نسيت الطائفة وراحت، وين اكو سنة؟ وين ضل شيعه؟ ماكو فرق بعد، لا سنة لا شيعه لا مسيح لا صابئه لا، كله واحد. شلون انت تعاملني بطيب؟ عاملك اكثر من الطيب. الدين خلوه على جنب حبيبي، والطائفة خلوها على جنب، الله اللي يحاسب فقط، لا اني ولا انت. والله انت من فلان طائفة، خلص خل اشيل حقدي عليك بعد. من ورا منو؟ من ورا هذا. عمي انت لازم تصير قدوة. انت لازم تصير قدوة اخويا. لكم حارة، لك حارة، تدري ايش راح اسوي بيك؟ حارة. حارة لك تعبتني. بس نرجع لموضوعنا. ايش قد انطوك بشرفك واقتنعت تحكي هيك عليهم؟ بالله عليك، بيناتنا زين؟ ايه نرجع همين نعصب شوية وهذا، انت ما تمشون وياكم بس الدق، زين؟ يلا عوف هاي السالفة لا امخطك.